سي يوسف من امام قبر النبي صلى الله عليه وسلم والروضه. ربي ان شاء الله ما يحرمكش العام الجاي من العمرة ان شاء الله. الله يغفر للوالد، الله يرحم الوالدة، الله يرحم، اللهم اغفر لهما وارحمهما ووسع عليهم في القبر. الله يغفر لاخوك ويرحمه اللي توفى ان شاء الله. الله يرحم موتاك اجمعين. الله يعطيك الصحة والعافية. الله يدوم ما دمت حيا ان شاء الله. ربي يثبتك على الطاعة ويقوي ايمانك دائما وابدا. الله يعينك في كل خير. اي حاجة ان شاء الله تنويها الله يعينك فيها ويوفقك فيها ان شاء الله، ويحفظ ان شاء الله محمد عبد الله. السلام عليكم. سي يوسف اسمح لي ما رديتش عليك مكالمات من الحرم المدني. ندعو للوالد والوالدة، اللهم اغفر لهما وارحمهما، اللهم اغفر لهما وارحمهما وارضى عنهما يا رب العالمين، ووسع عليهم في قبرهم. اللهم ارحم اخوك الذي توفى ان شاء الله، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وربي يوفقك لما تحب وترضى. سي يوسف السلام عليكم.